تقل متحيرة يا حسين شايف امشي بلياك مع راسك امشي الولي لا اضل وياك انا لا رحت ويا الراس ظل الجسد مطروح لو ظليت ويا الجسد لعدة براسك تروح افراقك يا نور العين والله يذوب يلا اخرى الروح وشلون عنك نمشي واحنا ما دفناك اني لا اريد تجهيزك يا اخويا نريد شيء ابو علي ما عنده رجال ما عندي الا عليل على ظهر الناقه اني لا اريد تغسيلك يا اخويا نريد شيء اغسلوا جفن من ولي يا سور العيال والميت متواري بقبر غير الرجال وانا غريبة وانحلت جسمي يتامى هادي تنادي من العطش فتت جبده وتحكي لي غادي من العدو بصوت ضربها والشام يا ابن امي يكلفنا دربها وعندك علم يا حسين ما ترحمنا اعداد لكن اسمع الى امنية زينب اش تتمنى زينب وهي على ظهر الناقة يلا اقرأ وياي على لسان زينب تقول لي يا ريت سيف اللي ذبحك خمد انفاسي ولا تروح ابو علي بالعزيز عليك يا زينب شو تريدين يا زينب شو تقول تقول لي يا ريت يلا اقرا وياي يا ريت سيف اللي ذبحك خمد انفاسي ويا ريت رمح الشال راسك شال راسي راسي الله يا ما ذل وغضم بعدك أقاسي يا عيشة القشرة يا خويا اللي بلياك تقول لخويا خويا لا تقول ما عندك مروة ولا تقول ضيعت الأخوة أنا ما خذت يا حسين قوة شوف الشمر بيا السوا بصوت علمتوني تلوى تقول له إن كان تريدني أنسى وبطل النوح ونيني لا والله ما أنساك أبو علي كان تريدني أنسى وبطل النوح ووليني اخذ ذكراك من قلبي واخذ صورتك من عيني أيام أيام العشت وياك أناغيك وتناغيني